السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بما أنكم تتعرفوا بأن الكونفينمون حيد البارح يعني في فرنسا، بون سيرتو في باري والنواحي، يعني الحمد لله. هذه البارح اللي فتح هذا السونتر كوميرسيال، واليوم انا جيت دابا اليوم هذه 6 شهور تنجيو لهنا يعني غير من باساج، ولكن ما تنقدوش ندخلوا على حقاش كلشي كان مغلق. دابا انا غير بغيت نقول لكم شوفوا يعني كيفاش الحياه وكيفاش الناس زعما كانوا تينتظروا هذا الوقت هذا بزاف بزاف. المهم هذه البدايه، وانا مازال عندي واحد البروغرام الاخر غادي نتابعوا معكم ان شاء الله. فرجه ممتعه كما تتشوفوا، يعني واخا حيد كونفينمون. هانتوما تتشوفوا يعني هنايا عند زاغا كيفاش الناس يعني باقين واخدين الاحتياطات الكامله، لان يعني ميم الشرطه تيدوروا وتيعاود تيفكروا الناس بان زعما باقي زعما الحاله ماشي كلير ماشي نات. فوالا انا يعني تتفكروا في الفيديو الاخر كنت قلت لكم بانني جيت هنا عند لوبتيسيان، وكان هنايا يعني كان توت فيرمي. كان دابا انا جيت باش غادي نمشي عند لوبتيسيان نشوف لي لينات ديالي، ومن بعد غادي نمشي لواحد البلاصه اخرى وغادي نوريكم يعني كيفاش الناس كلشي يعني راشق ليهم بهاد لا فان دي كونفينمون. on va dire pas tout à fait la fin mais bon espérons. تشوفوا هنا غران اوبتيكال، هنا فين جيت باش غادي ناخذ اللينات ديالي. فوالا voilà, à tout à l'heure après. Bon voilà, ça y est, je reviens. Bon alhamdoulilah, j'ai récupéré mes lunettes, voilà. Et d'abord غادي نخرج بكم شويه تشوفوا l'esplanade de la Défense دابا ورا الكونفينمون، وابري غادي نمشي لبلاصه اخرى ما غاديش نقول لكم دابا حتى نوصل ان شاء الله. فوالا هانتوما تتشوفوا دابا هذاك النهار كانوا مغطين كلشي باسكو لي طرافو كان كلشي ما تيبانش. هنا راه تيديروا لي طرافو، هانتوما تتشوفوا دابا هادشي كله تيديروا لي طرافو. هادشي اللي شفنا الخطره الاخرى غير ما كانوش تيبانوا لي طرافو، كانوا حابسين باسكو اصلا الناس ما كانوش خدامين، يعني كان كلشي يعني موقف. فوالا هنا المهم راه شفتو هذيك المره لي سبلانات دو لا ديفونس هي هادي. غنزيد شويه لقدام وابري غادي نكمل، وابري غنمشي لبلاصه اخرى. هنا راه تتعرفوه يعني هذه لي سبلانات دو لا ديفونس اللي كنا داك النهار. جي فيت باش ما ناخذش الناس في وجههم، كاين بزاف اللي حيدوا لي ماسك، ماشي بزاف اللي محيدينهم مي يعني تيغشوا شويه تيهبطوهم وهذا سي انتردي انكور. اي دو كو moi je veux pas les filmer comme ça. Voilà, شوفوا l'esplanade de la Défense. شفنا الخطره الاخرى هي هادي. فوالا لارش وهذا، ولي ماغازان هنا دابا يسون اوفير. السونتر كوميرسيال فتح، ميم لي تيراس يعني ديال لي كافي لي ريستورون فتحوا، ولكن الصراحه زعما الناس يريسبكت بوكو هذيك لا ديستانس اونتر شاكان اي تو. فوالا دابا غادي نمشيو لبلاصه اخرى ان شاء الله. ملي نوصل غادي نتابع معكم. دابا انا عاود غادي ناخذ ترونسبور، غادي ناخذ دي روير وغادي نمشي لبلاصه اخرى. فوالا هذه لا ستاسيون لا ديفونس من الانتيريور ديالها. انا غير باش تشوفوا شويه لا ديفونس يعني الي كولي ا باري. C'est tout de suite 2 stations de métro, surtout la ligne 1 هي اللي كاينه tout de suite من هنا.
دو ستاسيون. ها حنايا دخلنا لباري. فوالا هادي 92. تعرفوا يعني هذيك لا ريجون 92 هي واحد لا ريجون ديال لي بورجوا بزاف، زعما اللي تيسكنوا فيها الاغلبيه. كاين دوك او بور دو لا سين وداكشي، كاين لي بورجوا اللي نيت كاينين يعني في البلاصات اللي عاليين بزاف، نقولوا في الغوفرنمون. فوالا هذا ان كوتي، وكاين الجهه الاخرى عاود. فوالا دابا غادي نمشي ديريكت لا بلاص دو شارل دو غول. يا السلام، انا وصلت دابا، عرفتو انا رجعت لساكري كور باش ان شاء الله نمشيو نشوفوا البلاصه اللي كيكون فيها دوك الرسامه، على حقاش دابا ما كاينش الكونفينمون. يعني دابا غيكونوا جاو البلاصه ديالهم وغادي نوريكم هنا. يعني راكم عارفين دابا انا غادي نتابع وغادي تشوفوا لا سويت ان شاء الله. دابا جافونس باش كوم سا جو برون لا نافيت باش نطلع الفوق. فوالا صافي لونطون ما جيتش هنايا، واصلا ملي جينا لا ديرنيير فوا كما شفتوا هذوك الرسامه يعني وداكشي ما كانوش في البلاصه ديالهم، ولكن من ديك الوقيته عاود ما عاودش رجعت هنايا باسكو هذيك اللي تيعرف يعني لومبيونس كيفاش تتكون سون لو كونفينمون تيعرفها في الكونفينمون. يعني ما يعجبوش الحال يجي بزاف، غير الا بغى يتمشى شويه وصافي. الحمد لله. ها نافيت راجعه، شوفوا هنايا الوريدات شحال زوينين تبارك الله. يعني دابا فصل الربيع، الحمد لله اللي حيدوا لنا الكونفينمون دابا باسكو سيتي با اون في والله. الحمد لله. كنخليكم تشوفوا لا نافيت. سي اوتوماتيك. فوالا ودابا شوفوا شويه لي مارش دوت كوتي انسيان باري. فوالا دابا جو مونت ان شاء الله. Pour voyager en toute tranquillité, nous vous invitons à faire attention à vos sacs, téléphones ou tout autre objet personnel. ご乗車ありがとうございます。お持ちのバッグ、携帯電話などの備蓄の管理には十分ご注意。And valuables at all times. 在你把生活中的请看管好您的书包、手机或其他个人物品。دابيتود كانوا تيكونوا دو نافيت، دابا نتوما تتشوفوا تيديروا لي طرافو، كاينه غير وحده هي اللي تطلع وعاود تتنزل على حق لي طرافو اللي كاينين دابا. هذا ما كان هادشي ديال لي طرافو. المهم شوفوا دابا من الفوق الحمد لله. الله يبعد علينا الوباء يا ربي. فوالا قبيله شفتو من التحت، دابا انا من الفوق قبضت لكم الماناج باش تشوفوا. فوالا
دابا غادي نزيد نافونسي باش نشوفوا ديك البلاصه اللي فيها الرسامين وهذا. هذا هو المعبد ساكري كور. المهم اون فيو غير باش اللي ما شافوش قبل يشوفوا، وعاودوا اللي عجبوهم يرجعوا يشوفوا لي فيديو الاولين اللي درت على هذا الكارتي هذا. كاين فيديوهات اللي قبل اللي يعني باين فيهم كل شيء، اللي بغى عاود يرجع يشوف دوك الفيديوهات الاولين ويتابع. هو يعني راه فتحوه اللي بغى يدخل يشوف لداخل. كاينين غروند سال دو بريير ودوك لي ستاتيو ديال لي سان ديالو. المهم صراحه تيدخلوا كلشي العربيين والمسلمين وكلشي تيدخلوا تيشوفوا. Imaginez, on n'arrive pas à croire que Paris fait un coin comme ça bien calme ou bien زعما كاين لي كارتي كالم، ولكن هنا راه يعني السونتر دو باري، باري 18 باش باري 9 هما سون كولي، مي باش تلقى دي كارتي كالم كوم سا سي ان بو. ولكن هما زوينين اللي تيبغيو يديروا سبور، اللي تيتمشاو تيدوزو هنايا بزاف، ويعني وسي عاود هيستوريك اللي بغى يمشي يخرج يشوف شويه يشوف. فوالا هذا هو الجنب ديال المعبد ساكري كور. راه كاين كيما قلت في الفيديوهات الاولين اللي بغا يشوفوا. فوالا دابا غادي نتابع حتى نوصل لديك لابلاص ان شاء الله. شوفوا لي تيراس، تفتحوا لي تيراس يعني هنايا هاد الجهه. فوالا تفتحوا لي تيراس سي جينيال. يعني هنا هادو اللي شافوا لي فيديو الاولين راه ديجا شفنا هاد الكارتي هذا، ولكن بما اننا عاودنا يعني لا فيزيت من الاول على قبل لا بلاص، انا تنعاود هكا باش اللي شاف لا فيديو يشوف زعما اون في ان بو كومبليت على الكارتي سورتو. اكزاكتومون اوني لا. هنا اللي بغى يشري لي سوفونير باسكو هنايا يعني تيجيو لي توريست بزاف. هذه هي لا بلاص دو تيرتر دو تيرتر بلاص دو تيرتر. ودابا حنا غادي نمشيو للبلاصه اللي فيها هذوك الرسامين. جافونس مي جو سوي اوبليجي دو كوبي ان بتي بو لحقاش كاينين الناس. المهم انتما غتشوفوا باقي يعني ما كاينش الناس بزاف، مي ها هما الرسامين اللي قلت لكم. شفتوا زعما لا في روبرون تو دوسمون. شو هاد البورتري شحال زوين. هادي دابا شي وحده اللي ديال شي انسانه اللي بغات تصور وداروا لها البورتري ديالها، مي سي تري تري بيان ريوسي. هادو هما لي كافي اللي قلت لكم على الانتيريور، زعما دي ريستوراسيون رابيد، مي كاينه البيتزا كاين كلشي. وهنا لي بانتر اللي تيديروا لي طابلو. فوالا هادي هي لا بلاص دو تيرتر، بحال عندنا حنا المدينه القديمه في الدار البيضاء. Ça ressemble en tout cas, je pense que partout c'est pareil. Mais c'est sûr c'est pareil, pardon. Partout c'est pareil. فاس غابة مكناس فاس توتو المدينة القديمة ان بو. فوالا باقي ما كاينش الناس بزاف باسكو سي كو لو ديبي. فوالا مي الحمد لله لا في روبورت. مي باقي ما جاوش كاملين هادوك الرسامين وداكشي، باسكو راه تيكونوا عامرة الدنيا هنا، كلشي هاد لو تور تيكون عامرة التروطوار هذا. هنا كله تيكونوا نورمالمون لي بانتر. دابا باقي ما جاوش كاملين، خطره اخرى عاود ان شاء الله نرجع هنايا كل حال احسن من دابا ان شاء الله. هنا عاود شفنا هادشي كله، يعني تغيروا لي ديسان شويه، مي شفنا هادشي كامل.
هذه لا غاليري مونمارتر عندي في الفيديو الاولين. هنا كاينين دوك لي زونسيان كافي، شي تيراس. Bon, on va changer de chemin. Je passe من هنايا, je descends. Je descends هاد لي مارش هادو et on se retrouve en bas Inch'Allah. J'arrête parce que c'est dangereux de filmer descendre les marches. On se retrouve après. Voilà. J'ai fait la plus grande partie. Il me reste un tout petit peu. Je continue. Voilà. C'était trop bien. Non mais genre c'était un après-midi. Non mais on courait pas, hein, mais genre on devait choisir, on devait trouver des monuments, tu vois. Et en gros on passait l'après-midi, personne trouvait les monuments. Voilà, j'ai terminé les marches. Je continue. Et vous avec moi. Regardez les petits bistrots. Ils sont encore fermés, mais bon, ça va venir le temps pour qu'ils ouvrent. Là, c'est un autre côté. ماشي هذا اللي نزلت منه. إلا شفتو مزيان غادي تشوفوا لا ديفيرونس. ماشي هذا اللي نزلت منه. هذا في لا ميم rue, mais c'est plus loin. هذه زعما l'ancien Paris. Mais c'est joli quand même, والله, c'est très joli Paris.